السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شكرا لكم المشاهدين ديالي، كنحبكم كنبغيكم من كل قلبي. شكرا لكم على الدعم ديالكم، شكرا لكم على الوقفة ديالكم معايا، شكرا لكم اللي واقفين معايا وكتدعموني المشاهدين، كتقدروا الظروف ديالي. كنحبكم من كل قلبي وكنشكر كل واحد اللي كيشاهدني واللي كيدعمني داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، سواء العائلة، سواء الحباب، سواء الناس كيعرفونا، سواء الناس اللي كيشاهدونا خارج الارض الوطن وداخل ارض الوطن. مشاهدي الحبايب ديالنا، شكرا لكم. دابا جبرتوني ان شاء الله نشارك معكم هذا القزبر ومعدنوس. هانتوما غسلته، عندي مغسول منقي وغنطحنو دابا، غنشاركو معاكم قزبر ومعدنوس ان شاء الله يا ربي. وبقاو معايا المشاهدين ديالي، كنتمنى تشاهدوني وتدعموني واللايكات ديالكم وال partage ديالكم المشاهدين. هذا هو اللي كنطلب منكم، كنطلب منكم ال partage، كنطلب منكم اللايكات ديالكم المشاهدين، دعموني باش نزيد لقدام. عاونوا خصكم عزيزه بال partage واللايكات المشاهدين. بحالكم بحالكم بحالكم، الله يخليكم ليا الحبايب ديالي، شكرا لكم. بقاو معايا هانتوما تشوفوا. ماكينة هاد عشواء راهي الصراحة مزيانه، خصك عاد تكون الحاجة عندك منقيه ومعاوده وداك الشيء باش كتقطعي فيها. الصراحة مزيانه، مهمة بزاف هاد عشواء، الصراحة مهمة بزاف بزاف بزاف. هانتوما جبت البرز حدايا. هانتوما دابا هذا القزبر عاوتاني طحنت المعدنوس، كنطحن دابا القزبر ها هو. هانتوما هذا قزبر عاوتاني، ها شوفوا. بغيتو تطحنوه بزاف طحنوه بزاف، بغيتو تطحنوه شوية طحنوه شوية، لحقاش ملي كتطحن بزاف ما كيبقاش فيه الروح مرة، ولكن زوينة الصراحة الله كتنفع هاد الاجواء. هانتوما شوف شحال ضرب، عافاك الله، جوج ميكات اللي طحنتهم. هانتوما انا ساليت بالطحين. دابا هانتوما شحال ديال الربيع، هذا القزبر بوحديتو، هذا معدنوس، ها هو هذا قزبر معدنوس مخلط. هانتوما وشي صراحة يمكن لكم ديروا بحال هكايا كتهنوا منه، كيبقى لكم في الثلاجة مزيان. هانتوما الا خليتوه كيخسر، اللهم طحنوه وديروه في الثلج كيجي حسن. هانتوما هذه ديال القزبر، هذا القزبر بوحديتو، وهذه المعدنوس بوحديتو، وهذه قزبره ومعدنوس بوحديتو. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس.